اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده من برنامج قعده جدعان. زي ما انتم عارفين ان احنا هنا في قعده جدعان مستمرين في المشاكسه كده ما بين الراجل والست وفي العلاقات بشكل عام. وقبل ما نتكلم في اي حاجه خلوني الاول ارحب بزميلتي شيماء. ازيك يا شيماء؟ ازيك يا كريم، صباح الخير. صباح النور عليك. النهارده معانا حد مميز جدا. بنكمل سلسله الكلام عن كل حاجه بتخص الاسره المصريه من اول سنه اولى جواز لحد عشره بقى العمر. فالنهارده معانا الدكتوره دكتورة زينب نجيب. طبعا دكتورة غنية عن التعريف، استشاري أسري وخبير في كل الحالات بقى الاجتماعية. دكتورة بقى يعني من غير ما احنا نعرف بيكي، انت بقى عرفينا بيكي. يا انا في البدايه بس خليني يعني اقول ان انا قد ايه مبسوطه وسعيده ان تكوني معاكم بجد، وانا بسعد وبشرف كوني اكون معاكم الحقيقه. وكريم يعني هو يعني انا شهادتي لكم مجروحه ان كنتوا يعني ما شاء الله هو احنا بنتخانق دايما بس احنا اصحاب. لا الاختلاف في الراي لا يفسد الود قضيه ابدا طبعا. وانا ببقى حقيقي سعيده ومتشرفه ان انا معاكم. اكيد. اهلا وسهلا بيك. ربنا يحفظكم. دكتور بقى كلمينا كده في الاول في البدايه، يعني انت ايه رايك، نتكلم في سنه اولى جواز ولا نتكلم ازاي نخش في الجواز اصلا؟ طيب ما تيجي نتكلم ازاي نختار شريك الحياه في البدايه قبل ما نتجوز بقى، عشان نبقى اختيارنا سليم، لان ما بني على باطل فهو باطل وبني على صحيح فهو في الاخر برضه هيبقى صحيح. طب ما احيانا يا دكتور ما بيبقاش فيه اختيار، ما احيانا بيبقى براي الاهل، دي نعمل فيها ايه بقى؟ الى الان ما اعتقدش ان في حد الى الان في للاسف الى الان لسه في ناس بتتجوز صالونات او بالبركه او غصب. ما فيش نوع من الاجبار، يعني خليني برضو يعني بلاش نجزم بده، ما فيش نوع من الاجبار، يعني في وامركم شورى بينكم زي ما قال سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. اكيد الاب والام بيجوا ياخدوا رايهم في العريس اللي متقدم للبنت. البنت بتقول او بتقول لا. طب ليه؟ بتقول اسبابها. طب لا ليه؟ بتقولي برضو اسبابك. في مرونه في الحوار، في حوار يحصل بين الاب والام. في اللي بتقول لا وبتتغصب على الجواز، ده موجود لحد الان للاسف. للاسف انا عارفه ده كويس، بس في بعض القرى والنجوع والصعيد والفلاحين ده بيحصل، ممكن يكون بيحصل ولكن مش بالشكل القوي زي ما كان زمان. دلوقتي البنت قادره تقول لا وقادره تقول لا انا مش عايزه ورافضه وتقول اسبابها وتقول مبرراتها، قادره تتكلم وقادره يعني للاسف ده بنعرفه منين؟ اول ما تقابلي حد عندك كام سنه، 20 18 ارقام غريبه، مطلقه انت لحقتي تتجوزي عشان تتطلقي؟ صحيح. والله اصل اهلي غصبوني فما توفقناش فسنتين واتطلقت. بالظبط، لان هي مش فاهمه، مش مدركه، مش عارفه يعني ايه جواز، مش قادره تقدر هذا الميثاق الغليظ اللي هو له هيمنته وله قدسيته، اللي رب العزه سماه ميثاق غليظ لهول هذا الميثاق. مش اي عقد هو اصل بيتكتب، ده عشره عمر بحاله. بعدها بيبقى عندنا ثروه، عندنا اولادنا، عندنا مواطن صالح، عندنا جيل كامل احنا مسؤولين عنه. طيب البنات دلوقتي اللي هي مش قادره ان هي تخش في تجربه ارتباط بحيث ان هي تتجوز عن حب زي ما حضرتك بتقولي، او تقول او لا، وما بيبقاش عندها الوقت ده، بتبقى ملهيه في دراسه او كليه او سيام، يعني اي حاجه. بيجي لي دلوقتي عريس بيتقدم لي صالونات، ازاي اعرف ان هو مش لابس قناع؟ ازاي اعرف ان دي شخصيته الحقيقيه؟ ازاي اقدر ان انا ادرسه هو وادرس اسرته؟